حاجه؟ انا هقول لك عادي. هو ايه السؤال يا جماعه؟ ايه السؤال؟ طب بص خد صورني كده كده صورني بس. قول يا جماعه كده ايه السؤال؟ انا اقول مثلا ان احنا نخش بالفيسي مثلا. لا انجلش عربي عن طريق هنرد على الارهاب اولا. هو اول واحد الارهابي الاول في العالم المجرم اوباما. المجرم اوباما هو اللي بيدي غطاء سياسي للمجرم. ايوه محمد مرسي ده مجرد اداه، دول كلهم مجرد. ليه مش هتزعل ليه؟ ليه اوباما مالك؟ طب انت عايز ايه؟ انت نقدر على الارهاب ايه؟ انا اقدر احنا نعمل نفسينا نخاف على نفسينا نقول لعيالنا ايه؟ طيب يا باشا هو ده الصح. ليه بتقول عمل الغالب؟ طيب ليه ماله الارهاب اوباما اللي جاب يولع 100 مرة بس عشان تذيع عشان تطلعك. يا باشا انا لازم اطلع طبعا. امال ايه؟ انا بطلع بعيد اكتر من كده. سيدنا يلا